قناة ناظور بريس دوت نت، من الناظور إلى العالم. الأسباب كتكون يمكن أسباب كتكون اجتماعية أولا، لأنه ما يمكنش تبنى أسرة على ما هو يعني كنقولوا حنايا حاجة كتكون حاجة القيمة ديالها كتكون ضعيفة. إما كيكون الرجل ما كيخدمش ولا المرأة ما خداماش. المهم المسائل الاجتماعية كتبنى على المسائل ديال الآخر ديال المادة. هذا هو كنشوف السبب الأساسي ديال الطلاق، لأن الرجل ما كيستطيعش يخدم على المرأة ديالو ولا على ولادو، كيوقع المشاكل في الدار. ربما كاين مشاكل اخرى بطريقه اخرى، ولكن هذا هو اللي انا نسيت عليه، هو انه المجال ديال المسائل ديال الماليه ديال الفلوس هما اللي كيشكلوا المشكل الواحد، ماشي الوحيد، المشكل الكبير اللي كيكون الطلاق في المغرب عامه. وشكرا. الرأي ننشد ديما انا ويا كايج مواطن مغربي، الرأي انه كثار الطلاق لان الطاس نتو عاينت نسمح ذي الدين نهار الطاس الهاتف المحموله يخن غيفغن مواقع التواصل الاجتماعي اذا الطاس المنويه يجي نهار الاسره المغربيه اتعدش، لان ويقيم شوفوا شنو الاسره ماش تغقبر اسره تغقبر وتجيبوا يمه نهار مكثرات الطاس الرأي الطاس نهار حتى في جيرتين ايش نتفق ثنغني ثم غاثي تلقن تقسن ذي روتين اليومي قاخ يعيز وهذا ميقاشا وهذا ميك الله عز وجل وين بويا مو ذي القرآن. الله عز وجل يقارج نحشت النغني نشين نتبع الهوية نتبع بلاد الغرب الطاس المفاتين حتى ثم غاث نهار وقم بومستوره مشتوغه باش تحلي وايز حتى هاد الطلاق هالعنوسه، لان السبب الرئيسي الجين المنوي هو التعاينت نهار ارياز خمنيت فوق برا غاستام غاث نسيمرش في المفاتين كتان في برا خدات اتفذ المشاكل ثم غتجبد المشاكل خضروس اتفذ المشاكل جالس نطلعبط ايمانويه سكون غا الطلاق نشر راي نوي تواريغ الطاس منويه. الاسباب الرئيسيه ذي منويه الابتعاد على الدين بعد خدين نغ الونيتا الاسباب الرئيسيه يغا تواريغ نشر النظريه ينو واستثنائيا مواقع التواصل الاجتماعي، موقع انستغرام فيسبوك واتساب منويه ذي نادر حوايج يجين يخارب انتو درين يخارب البيوت يخارب المنويه نشتاني تاد النظرينو والله اعلم. المشاكل عده اي حتى يعيز ان شاء الله مرات تبالغ شويه حتى في مغارين الله يهديهم وصافي. انت الهدايه للجميع، نتمنى ان شاء الله اتنقص شويه كثريا الطلاق يتجان ديال المغرب. بسم الله الرحمن الرحيم. بدايه تشكى ناظور بريس يطرقني الموضوع عن الطلاق. طبعا الموضوع هي ضم قران غتتصل من الابعاد، وانما نختصر كيج الكلمه. اسباب الطلاق في المغرب هو انه وذن بو الدين وذن الحياه الزوجيه وذن بو نتفك المشاكل سدين وذن بو المعاشره سدين. للاسف الشديد الانسان من يتلاحظ للمجتمع المغربي انه نبدا نسلخ القيم الحضاريه يخابا الجدود يخابا نمو اذا تسيود نمو الاجداد ديال التاريخ. وللاسف الشديد طبعا تحير العائله اني قيم تمسكن القيم الحضاريه الاسلاميه مازال عاد رغم انه تريد ضغوطات الحياه ضغوطات الاجتماعيه ضغوطات نفسيه ضغوطات اقتصاديه، وانما خميتيري الدين بما انزل الله انه في السمنين ماره مقارنه هك الحكم من سيدي ربي. ولهذا تشكاك انه مره يجي النداء يجي التوجيه يسمى ثني مرشن يثمى اني مرشن انه لهدا هنوم زعم القيم الاسلاميه ثم غاهناش واجهت سدين في الاسلام شمعاوده وتشما ارياز النم واجهت سدين في الاسلام ونتاهم ان شاء الله ذريه صالحه وان تعفوا وان تصفحوا فهو خير لكم. السلام عليكم. شاركوا الفيديو مع أصدقائكم ولا تنسوا الإعجاب والاشتراك في قناة ناظور بريس والضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد.